دي بقول فيها أستاذ الشام من يومي متأصل وعروجي ضربة في بطن جبال جدي كان فلاح متفصح وصعيدي أصيل نوبي جدع طيب وشيخ عرب يقول مووي موال الصبر وحلوته عند الرئيس متقال غنوا الفراعنة زمان ورسموا الهارب على الحيطان وعزفنا على السمسمية لجل السمك يطلع للجدعان وضربنا طبول الحرب ورفعنا العلم في الميدان اسمه حكاية بلدي يلي تهوى الكلام الزين بنينا أهرامات ومدن من أصوان للعالمين جتلنا عجارب خبيثة وقضينا عالتعابين عشنا ليالي سودا مع شلة متسوسة سابوا صحيح الدين ومسكوا في السكسوكة غلوشوا على شعب أصيل بحكاوي مهروسة أتار الحكاية كبرانة والخطة مدروسة واخدين نصبهم مال لجلي فاركشوا اللمة عملوا عماي السودا عشان يغيروا محروسة ولما بانت الواكسة وظهرت النية قام عليهم ملايين طلعنا كلنا شايلين يورق ويوفط وشعارات كلها ارحل ارحل يا بوز الاقص ارحل يا شلة منحوسة خلص شبعنا كلام وما شفنا غير الواكسة والحوسة سنة سنة بحلها أكلنا فيها العلقم شربنا فيها المرار وحلينا بالحنضة جاعت طيور الخلة ونشفت بطون الخلق كان كل واحد فينا يحجز بكم في طبور طبور رغيف العيش وطبور للبنزين ده حتى الكيماوي منعوه عن الجمعية وعدشت سواق النيل وجفت بيار المية ضحكت علينا الأمم وبقينا شخشيخة وصبح الهرب مرهون بعد الواكسة والخيبة نهايته عصرنا لموم لما خلصت السجرة وشفنا نجاسة خلق بيتوضب الخمرة قتلونا في الجوامع والكنايس وصورونا صورونا وإحنا بنندبح وهم يكبروا الله أكبر الله أكبر قال يعني فتحوا الجدس وربنا هينصر الظلمين وهو رب العالمين هو كان عارف ضلالهم وهو كان عارف ضلالهم وعشان كده ضيعهم وشتتهم وخلانا نجوم كما الطفان ونحشدوا ملايين ونقطعوا فرطهم ليوم الدين ده ربنا كان عالم بأحوالنا خفنا على أولادنا ما كانش فراغ وخفنا على بلدنا ما كانش فراغ وشفناهم وشفناهم حوالينا في بلد تانية خربوها وقسموها وشتتوا أهلها بين البلاد وإيه يسوى الجدع من غير بلاد وإيه يسوى الواحد من غير جراط ده أنا جدي وأبويا وصوني على الأرض وقالوا لي مهما شربتك غربة لازم تعود لازم تندفن وسطينا وسط اللمة والزيطة بيقولوا إن الأموات بتتقابل وأنا مستني أروح أشوف جدي اللي حط آخر طوبة في الأهرام واللي حفر القناة بالصخرة وهو عارف إنه في يوم هناخد الفتحة علشانه ونترحمه على كل من لف العمة والتلفيحة وكل من عمر وبنى في بلادي وحنحرقوا بالنار كل من خربوا واللحة دي بلادي حلوة مرية عملة كيف الحمامة والجمرية عمرها مأزت حد ولا قتلت ود عم ولا خال لكن كله إلا ما هو لها سيبوها تغني سيبوها تغني لأن غناها سر حياتها وممتها طب شفتوا بلاد فيها الناس تموت ويغنوا أهو أنا جدتي كانت تعدد في الجنزات من يوم ما مات سكنا الرع وهي رابطة طرحتها وتتربرب على الأموات وفي نفس اللحظة بتغني أهو إحنا بلادنا مصحورة لا تعرف حفرة من جورة فيها الناس يناموا يناموا وفي لحظة تقوم الهوجة نخربطها ونعيد سياغتها ونعبني بلادنا من تاني ونعزل كل وغد أناني وندي السلطة للي يستاهل والذكر حر جدع أصيل يلف العمة من تاني ويتلفح بتلفيحة مصري ويغني ويبني ويطبطب ويداوي ويقول مواوي الله الله الله